I'm all my dear brother of the third prep grade. That's a week time for science, and today we will complete our revision of what we have studied this semester. So now let's start our revision. النهارده ان شاء الله هنكمل مراجعتنا عن اللي درسناه في الترم الاول، وهنبدا بسؤال مهم جدا هو سؤال write the scientific term. Again, write the scientific term is a very important question, and in this question I advise you please read the question carefully till the end word. على سؤال كويس قوي please، وخصوصا اول كلمه او اول كلمتين the first word or the first two words because they may be the answer key. ممكن هم يكونوا مفتاح الحل بالنسبه لي. So now let's start with the first question that says a medical case as a result of formation of the image behind retina. احنا درسنا ان الصوره بتاعتنا او الصوره بتتكون inside the eye داخل العين، لازم تتكون على جزء مهم جدا اسمه الريتينا او ريتنا الشبكيه. طب لو كونت الصوره behind او in front of retina، هل ده هيكون احد الفيجن ديفكت عيوب الابصار؟ طبعا. طب لو الصوره كونت behind retina هيكون ده بنسميه long sight او طول النظر. تاني a medical case as a result of formation of the image behind retina it will be the long sight. طب السؤال ده كده يعني بيستثيرني جدا اني اعرف بس ازاي تكون الصوره inside the eye وازاي تكون الصوره في حاله اللونج سايت او الشورت سايت. طب نفتكر مع بعض النورمال بيرسون، نرسم مع بعض كده اللينس بتاعتنا والريتينا. ده الشخص الطبيعي، نرسم مع بعض بليز. لو شخص واقف قدامي كده هتتكون الصوره هنا عند الريتنا. اوكي نرسم مع بعض بليز. طب الشخص اللي عنده اللونج سايت ده الشخص اللي عنده او الشخص اللي هنسميه نورمال بيرسون، يبقى ده النورمال بيرسون الشخص الطبيعي. الشخص اللي عنده لونج سايت تكون فين الصوره؟ هو ما دام عنده لونج سايت عنده شورت اي بول دايمتر. يعني بص كده الاسم او اسم عيب البصر ده بيكون عكس الحاجه اللي موجود عليها الشخص ده. هو عنده لونج سايت لكن عنده عينه من جوه او قطر العين قصير قوي. طب لو في شخص واقف قدامي هنا هتتكون الصوره behind retina ورا الريتينا، ده اللي عنده لونج سايت. اوكي ما دام عنده لونج سايت يبقى يكون عنده شورت اي بول دايمتر، يعني قطر العين من جوه صغير شويه. طب اللي عنده شورت سايت هيكون عنده لونج اي بول دايمتر. لو شخص واقف قدامي كده هتتكون الصوره هنا. اوكي يبقى ده عنده شورت سايت. بتتكون فين الصوره؟ اكيد هنا حد هيقول لي in front of retina قدام الريتينا. دي الريتينا بتاعتنا او دي الشبكيه ودي الشبكيه هنا. يبقى هنا هقول behind retina وهنا هقول in front of retina. طبعا ده اللي عنده short sight هيكون عنده long eyeball diameter، عنده قطر العين كبير شويه. بليز ناخد بالنا كويس قوي من اسئله انها ساعات بتعمل confusion شويه، يعني بتعمل شويه لخبطه مع الطلبه. طبعا مش بنحب قوي الطالب اللي بيحفظ، لانه مهما حفظ ومهما كان عنده قدره عاليه على الحفظ اكيد هيجي في وقت هينسى وهيتلخبط. لكن هو لو فاهم ان الاي فيجن ديفكت بيكون عكس الحاجه اللي عليها العين هيبقى الموضوع سهل جدا. يعني ايه عكس الحاجه اللي عليها العين؟ يعني الفيجن ديفكت لو هو اسمه لونج سايت هيبقى عنده شورت اي بول دايمتر. طب لو فيجن ديفكت عندي شورت سايت يعني عندي قصر نظر هيبقى عندي لونج اي بول دايمتر، يعني قطر العين كبير قوي من جوه. طب اكزامبل تاني او سؤال تاني في يونت اليونيفرس. The space which contains galaxies, stars, planets, moons, living organisms and everything. الفضاء الكوني الكبير جدا اللي بيحتوي على الجالاكسيز المجرات والستارز النجوم والبلانتس الكواكب والمونز الاقمار وكمان كل الليفنج اورجانيزم وكل شيء موجود حوالينا. هو ده اللي هنسميه universe الكون. Universe is a space which contains all galaxies, stars, planets, moons, living organisms and everything. Another example. A theory assumes that the solar system was originally a glowing gaseous sphere revolving around itself. Theory يعني نظرية assumes that تفترض ان السولار سيستم المجموعة الشمسية was originally a glowing gaseous sphere. هي عبارة عن gaseous sphere يعني كرة غازية glowing ملتهبة revolving around itself. مين النظرية ديت؟ أكيد هتكون nebular theory أو نظرية استديم، بيسموها كمان نيبولا معناها استديم.
اوكي. احنا طبعا درسنا اكتر من ثيوري، اكتر نظريه بتتكلم عن السولار سيستم، لكن نظريه واحده بس تتكلم عن اليونيفيرس او الكون وهي بيج بانج. يبقى نيبولار ثيوري او نظريه السديم is the theory that assumes that the solar system was originally a glowing gaseous sphere revolving around itself. The nucleic acid that carries the genetic traits of the living organism. nucleic acid من اسمه كده الحمض النووي. طيب هيكون اسمه ايه؟ هيكون اسمه DNA. واتفقنا ان شاء الله الترم الجاي او الفصل الدراسي الثاني هنعرف بالتفصيل هو اختصار لايه بالظبط. قلنا ان هو ديوكسي نيوكليك اسيد، ديوكسي نيوكليك اسيد او حمض النووي المنزوع الاكسجين، وهنعرف ان شاء الله الاستراكشر بتاعه او كمان وظيفته ايه في الترم الجاي. تاني the nucleic acid that carries the genetic traits of the living organism is the DNA. A mirror always forms a dimensioned, upright and virtual image for the object. لما يقول لي mirror في كلمة always دايما بتكون صورة بمواصفات معينة، أكيد دي الميرور اللي ما عندهاش غير حالة واحدة فقط هي الكونفكس ميرور. أمال الكونكيف ميرور لا، الكونكيف ميرور عندها يعني مور كيز، عندها أكتر من حالة، عندها تقريبا 6 كيزز حسب وضع الأوبجكت in front of it. قدامها هيكون الاوبجكت ده موجود فين، وزي ما اتدربنا في الحلقه ديت او الحلقه اللي كانت خاصه بالميرور ازاي بنرسم الميرور. اوكي، كان موضوع مهم جدا وكان موضوع سهل جدا في نفس الوقت. لكن الميرور اللي عندها دايما always dimensioned او small، يعني كلمه dimension معناها small. upright virtual image هي ميرور واحده بس، هي convex mirror. convex mirror او هي اللي بتكون dimensioned upright virtual image. another example the displacement in 1 second. طبعا السؤال ده ممكن يخدع اي حد، يقول لي displacement in 1 second. displacement هي displacement، او يقول لي shortest way اقصر طريق. لا، هنا بقول displacement in 1 second كاني بالظبط بعمل division، بقسم الديسبليسمنت على السكند. طب لو قسمت displacement على التايم ده هيكون velocity السرعه، فناخد بالنا كويس قوي لما اقول displacement in 1 second velocity. طب لو قلت distance in 1 second، distance in 1 second اكيد هتكون speed برضه معناها سرعه، واتفقنا الفرق بين الاثنين ان speed معناها السرعه القياسيه وهي scalar يعني كميه قياسيه بعرف بس قيمتها كام، لكن velocity السرعه المتجهه بعرف كميتها كام وكمان اتجاهها فين. displacement in 1 second it will be the velocity. Another example, the line between the two centers of curvatures of the lens passing by the optical center of the lens. هو الخط اللي بيوصل بين ال two centers of the lens او two optical center of the lens. اكيد هيكون principal axis. principal axis طبعا هو في نفس الاسم كمان موجود في الميرور، بس بيكون في سنتر واحد بس في الميرور وكمان pole of the mirror. يبقى the line between the two centers of curvatures of the lens passing by the optical center of the lens اكيد هيكون principal axis. طب لو قلت ايه هو اللاين اللي بيعدي بالoptical center except the principal axis، any line اي خط يعدي بالoptical center هنسميه secondary axis. secondary axis المحور الثانوي، لكن principal axis المحور الرئيسي ده the line between the two centers of curvatures of the lens passing by the optical center of the lens. It's the ability of the animals to compensate their missing parts. قدرة بعض الكائنات الحية أو بعض الحيوانات إنها تعوض أجزائها المفقودة، زي بالظبط ما بيحصل في الستار فيش في نجم البحر، عنده قدرة إنه يعمل سرفايف يعني يستعيد الحياة مرة تانية عن طريق جزء من السنترال ديسك وان ارم. طب دي بنسميها regeneration أو التجديد. The ability of the animals to compensate their missing parts it will be the regeneration أو التجديد. The ability of the animals to compensate their missing parts it will be the regeneration. The phase which the cell prepares for division by the genetic material DNA duplicate. طب هنا كلمة phase معناها مرحلة. طب احنا درسنا ان في الميتوزيس ديفيجن او حتى كمان في الميوزيس هم 4 phases. مين هم؟ بروفيز، ميتافيز، انافيز، تيلوفيز. طب مين فيهم؟ مين في اي مراحل الاربعه دول
ان السيل بتجهز نفسها للديفيجن ولا واحد من دول. امال مين هو الفيز ده؟ قلنا ده فيز ملوش رقم معاهم، يعني مش بالترتيب الاربعه دول، هو اسمه انترفيز. انترفيز هو الفيز which is a cell او in which the cell prepare itself for division by duplicating the genetic material or the DNA. ناخد بالنا كويس قوي، ده فيز خاص كده، مرحله ابتدائيه يعني بدائيه خالص او مرحله ابتدائيه او تمهيديه، ان السيل بتجهز نفسها للديفيجن، وده بنسميه انترفيز. انترفيز او مرحله التمهيديه. اوكي، لكن بروفيز، ميتافيز، انافيز، تيلوفيز دول كلهم 4 مراحل بتتم فيهم بروسيسز او عمليات مهمه جدا، لكن مش البريبريشن، مش التمهيد او مش التجهيز. Another example or another type of question. سؤال تاني give reason question. Number 1 says the word ambulance. كلمة ambulance is written in a converted or literally inverted way on the ambulance car. كلمة ambulance كتب دايما بشكل مقلوب على او بشكل يعني معكوس على شكل على عربيات الاسعاف. طب ليه؟ نجرب مع بعض كده دلوقتي. اكتب بسرعه كده كلمه امبولانس او حتى كلمه اسعاف باللغه العربيه بس بشكل converted او بشكل literally inverted، بشكل معكوس، وحط قدامها الموبايل بتاعك او اي ميرور هتلاقي الصوره فعلا معدوله. طب نجرب كده لو كتبت كلمه امبولانس. اوكي، امبولانس. اوكي، دي كلمه امبولانس. طب كلمه اسعاف. اوكي، ونحط قدامها ميرور من الناحيه دي كده، هتلاقي فعلا الكلمه in a correct way، بشكل سليم. يبقى ليه بكتب كلمه ambulance او كلمه اسعاف in a literally way او in a literally inverted way؟ هقول له to appear correctly in the front car. انا كاني بالظبط سايق عربيتي وورايا عربيه اسعاف. طيب لو شفت في مرايه كده ان في عربيه ورايا بتديني سرينه وانذار وكلاكس باستمرار، طب عايز اعرف دي عربيه ايه؟ لو كلمه اسعاف موجوده او كلمه امبولانس اوريدي موجوده بشكل سليم، انا هشوفها مقلوبه لان عندي المرايه جوه بتكون الصوره literally inverted. لكن لما تكون هي فعلا literally inverted المرايه عندي هتعدلها. يبقى ناخد بالنا كويس قوي، الهدف من ان كلمه اسعاف او كلمه امبولانس تكون مقلوبه او تكون literally inverted انها تتعدل في مرايتي انا، عشان كده اقدر اوسع او اديها مساحه تقدر تطلع، لان طبعا دي تبقى حاله انسانيه. فبليز لما نكبر شويه ونسوق عربيات ناخد بالنا كويس قوي. امبولانس، البوليس والمطافي دي حاجات ايرجنت، حاجات مهمه قوي، ما ينفعش ما نخليهاش تعدي قبلنا، نديها كده مساحه وناخد بالنا كويس قوي ان هم لازم يتحركوا قبلنا واسرع مننا. The word ambulance is written in a converted or literally inverted way on the ambulance car to appear correctly in the front cars، عشان تظهر بشكل صحيح في السيارات الأمامية أو في السيارة اللي قدام عربية الإسعاف. Expansion of the universe. ليه اليونيفرس بيحصل له expansion؟ بيحصل له تمدد. يعني ايه تمدد؟ معناه الكون كده بيكبر، او فعلا الكون بيكبر بيحصل له تمدد، لان الستارز او الجالاكسيز بتبعد عن بعضها. because galaxies move away from each other. because galaxies لان المجرات move away from each other، بتبعد عن بعضها. another example, moving cars cannot move inside crowded town all the time by uniform regular speed. يعني العربيات اللي بتتحرك في كراودد تاون، في المدن المزدحمه زي القاهره مثلا، ما ينفعش تتحرك بسرعه منتظمه طول الوقت. طيب ليه؟ اصل هي بتتحرك تقريبا حسب حاله الطريق. يبقى هقول له due to traffic condition، حسب حاله المرور. لو الطريق فاضي قدامي همشي اسرع شويه، طريق مش فاضي او في ترافيك او في اشاره هضطر اقف او هضطر اهدي شويه. يبقى فعلا ما اقدرش احصل على uniform speed بشكل practically، بشكل عملي in crowded town. ليه؟ due to traffic condition، بسبب حالة الطريق. another example, short-sightedness is corrected using a concave lens. short-sightedness، short sight بنعالجه عن طريق concave lens. طب نفتكر مع بعض كده، لسه كنا بنتكلم عن موضوع الشورت سايت. يعني ايه شورت سايت؟ معناه قصر النظر. طب ايه المشكله بتاعت الشخص ده؟ ان الايمج is formed in front of retina، بتتكون قدام الريتنا. طب هستخدم كونكيف لينس ليه؟ اصل كونكيف لينس زي ما قلنا كده اثناء الشرح في الدرس دوت انها لينس شريره بتفرق الريز، بتفرق الاشعه. طب نفتكر مع بعض، نرسم كده اللي عنده شورت سايت، دي اللينس بتاعتنا، دي الريتينا، هتكون الصوره بتاعته
in front of retina هنا كده. طب الصورة دي أنا عايز أعمل فيها إيه عشان أعالج الشخص ده؟ أنا نفسي كده أوصلها لغاية الريتنا توصل هنا كده. طب يعني محتاج أجمعها ولا أفرقها؟ يعني كده يعني سامبلي بشكل بسيط محتاج أفرق الصورة شوية، محتاج أرجعها لورا، هزقها لورا كده. طب هزقها إزاي؟ عن طريق كونكيف لينس. كونكيف لينس هنا كده بشكلها كده زي ما درسنا كانت بتعمل إيه في الإيمج؟ كانت بتفرقها، بترجعها لورا شوية. أوكي؟ فهتكون الصورة هنا. اوكي، يبقى انا كده عالجت الشخص ده اللي عنده شورت سايت عن طريق كونكيف لينس. ليه؟ هقول له to form the image عشان تكون الصوره on the retina، او ممكن طالب كده يعني يكون distinguished مميز شويه يقول لي to disperse او diverge the light rays and form the image on retina. يبقى عشان يفرق الصوره ويرجعها على الريتنا او ريتينا او الشبكيه. again to form the image on retina and disperse or diverge the image. يبقى تكون الإجابة من تاني to diverge the image and form it on the retina. ناخد سؤال تاني برضو give reason. سؤال مشهور قوي بصراحة وبيجي لنا بأكتر من شكل. Mass is considered as a scalar quantity while force is a vector quantity. هنا مش بس الماس والفورس، هنا السؤال ده ممكن يجي لي بأكتر من شكل، الماس والاكسلريشن والفورس والديسبليسمنت والديستنس، أي فيزيكال كوانتي. ليه أي فيزيكال كوانتي بعتبرها سكيلر وليه أي فيزيكال كوانتي بعتبرها فيكتور؟ طبعا السؤال واضح جدا. الماس سكيلر عشان بحتاج لها حاجة واحدة بس عشان أعرفها، هي magnitude. يبقى because mass needs magnitude only to be defined but force needs magnitude and direction to be defined. يبقى اي حاجه بعتبرها سكيلر عشان بحتاج لها شيء واحد بس عشان اعرفها، هو قيمتها ماجنتيود، هي ملهاش اتجاه. لكن الفورس ليه بعتبرها فيكتور؟ بحتاج لها حاجتين، بحتاج لها ماجنتيود او فاليو يعني، وكمان دايركشن اتجاه. اوكي، يبقى because mass needs magnitude only to be defined but force needs magnitude and direction to be defined. برضه سؤال متكرر تاني عن موضوع ambulance. The word ambulance is written literally inverted way on the ambulance car. هقول طبعا to appear correctly أو to be read correctly on the front cars. Answer the following problem. ناخد بقى كده نتدرب على المسائل اللي درسناها في unit 1. From the opposite figure if you know that the circumference of the circle. هنا اداني figure عباره عن circle وكمان اداني circumference. والله يعني الراجل بصراحه يشكر قوي، ساعدني جدا في الاكزامبل ده، مع ان السيركمفرنس مش صعب علينا. احنا قلنا ان circumference of the circle is equal to pi r 2 pi r. طب لو هو ما اداهونيش يعني، هو هنا اداهوني قال السيركمفرنس 44 متر والدايمتر 14 متر and the body moves from A to B. هو اتحرك من A راح لغايه B then to C وبعد كده لغايه C، يعني اتحرك من هنا من A لغايه B هنا وبعد كده لغايه C، يعني تقريبا قطع مسافه هي half the circle، نص الدايره in 10 second في 10 ثواني. calculate total distance، عايز احسب total distance، total displacement، speed of the body، velocity of the body. طيب نرسم مع بعض كده الاكزامبل ده. انا مش بحب احل البروبلم يعني على اللابتوب، بحب احلها كده على ورق. طب البروبلم كان بيقول لي ان في سيركل زي كده، الراجل ده اتحرك من E ل P راح ل C. اوكي، وكمان اداني circumference هنا circumference equal 44 متر والدايمتر اللي هو القطر كله الدايمتر كان 14 متر. طيب الدايمتر ده موجود فين في السيركل؟ موجود هنا، ده الدايمتر 14 متر. طب عشان احسب التوتال ديستانس، توتال ديستانس اتفقنا ان الديستانس هي the actual length of the pass، يعني المسافة اللي انا مشيتها كلها بالفعل. طب انا مشيت من هنا لغاية هنا، طب دي احسبها ازاي؟ هو اداني ان كل ده السيركمفرنس 44، يعني محيط الدايره كله او البريمتر او السيركمفرنس اوف ذا سيركل 44. طب انا مشيت قد ايه منه؟ نص دايره بالظبط، هو 44 يبقى نصه 22 متر. ده بالنسبه للديستانس او توتال ديستانس. طب توتال ديسبليسمنت، توتال ديسبليسمنت هتكون ايه هي؟ اتفقنا ان الديسبليسمنت sorry is the shortest straight line، اقصر طريق. يعني انا اتحركت من E ل B ل C، طب ممكن امشي كده على طول،
السكه المختصره يعني. اوكي طب ده هنسميه ايه؟ هو ده الدايمتر. يبقى الدايمتر هو الديسبليسمنت 14 متر. طيب speed of the body. speed of the body قلنا ليها symbol V، والvelocity symbol برضه V بس عليها arrow. اوكي طب speed of the body كان ليها رول، كان ليها قانون مهم جدا. speed بتساوي distance over time. distance over time. الديستانس لسه كنا جايبينها من شويه هي 22، والتايم هو قايله لي في البروبلم ان هو 10 سكند. ناخد بالنا كده التايم نكتبه حتى فوق عشان ما ننساش، هو 10 seconds. اوكي equal 2.2 متر بير سكند. ناخد بالنا كويس قوي، بننسى اليونت باستمرار، بليز ناخد بالنا من ده كويس قوي. طب بالنسبه للفيلوسيتي ليها قانون تاني غير السبيد؟ طبعا قانون تاني خالص اسمه displacement على التايم. يعني الاثنين بيتفقوا ان الاثنين اوفر تايم. اوكي طب الديسبليسمنت كانت 14 والتايم 10، so it will be 1.4 برضه متر بير سكند. برضه الاثنين بيتفقوا الفيلوسيتي والسبيد عندهم نفس اليونت، عندهم نفس اليونت. اوكي يبقى ناخد بالنا في البروبلم من النوعيه ديت مهم قوي اقرا البروبلم كويس قوي واطلع منها الجيفن، وزي ما اتفقنا ان بحل اي مساله عن طريق جيفن لو سوليوشن، عن طريق المعطيات والقانون والحل. اوكي طيب يبقى بليز نتدرب كويس قوي على البروبلم، سواء كانت بروبلم اوف يونت 1 عن السبيد والفيلوسيتي والديستانس والديسبليسمنت زي البروبلم ديت، او الاكسلريشن كمان العجله او التسارع. وكمان درسنا في ليسون 1 البروبلمز اوف سبيد and relative speed. So my dear pupils, I'm afraid by this point we have reached the end of our episode and our time is up now. So I promise you to meet again next Wednesday inshallah to complete our vision about what we have studied this semester. Now thank